بضميرك، يعني هاي حكاية تحكيها، دمعتي بهيج موقف وين اوديها؟ تقل ابتعد عني وشوف نفسك زين وحياتك وحدك قضيها. حياتي ايش انت ما بيها، حياتي ايش انت ما بيها، تريد عيونك تخطاها بش كم يوم، المثل ما دار روحك انت داريها، وانت اكثر بشر يعرف تقهرني ويسويها، انت اكثر بشر يعرف تقهرني ويسويها. مواعيدك تأجلهن بنفس اليوم، وعذرك من تقلاسي فخذني النوم، حتى الكان يخصنا عديها. ورغم كل هذا اقول الجاينا يعوض، ولما تختفي اعرف ادورك وين، شوف اندلك واسرع اذا غمض. ما سولفتك قبال القبل معيوف، قلت للتو جاي يحب حتى يقول لي سهله تفض، واعرف بعد ما ترجع لي، واعرف بعد ما ترجع لي، بل ظليت علي يكذب علي يركض. بعدني لو ردت احكي اجي يم بابك ملوع، صار فراقنا بفتره كنت محتاج بيها نسمع مو اسمع. اشوف ايديك مرفوعات ويجي ببالي تلاقيني، ويجي ببالي السلام الحار، وبد ما يخطر بتفكيري اتودع واتذكر وش اتذكر. كنت لو باكي هستوني وتحكي وياي ما جاوب ومو منغر، صوت الباكي هستوى يبكي اكثر. لعوفك عادي تحكيها وانا من الاحبك كنت اتحذر. ايش قالوا لك وجيت بروح مهمومه، ابكي تشوفني وتهملني هاي شلون، وقبل تصفن على انفاسي اذا طولت بالنومه. انا الما يحبك بين يوم ويوم، لا انا العليك يموت من يومه. غشتني المشاعر انت ما لومك، من الشفته من غشتني المشاعر انت ما لومك، ولا تستغرب برودي هذا تعلومك. من الشفته منك قمت احس باحساس ما متغير باخر ايام وياي، لا ما تحبني من يومك.